اهلا يا اصحابي، عاملين ايه؟ دلوقتي القرد وفى بوعده معايا وساعدني بان هو جاب لي اكل. اهي مساعدة على قد ما قدرته. تفتكروا لو ندهت دلوقتي على الفهد يقدر يساعدني بحاجة؟ تفتكروا يوفي بوعده ولا يغدر بيا وياكلني؟ يا فهد، فهد، يا فهد. اهلا يا ادم، يا ابني ادم، وحشتني. انت اكتر انسان انا سعيد اني بشوفه، برغم ان انا ما بحبش البني ادمين. انا متشكر جدا ليك. دلوقتي انا محتاج مساعدة. انت تؤمر. ده انا مستني الفرصة دي من زمان عشان اعرف ارد لك جميلك معايا. والله يبقى كتر خيرك، انا محتاج فلوس. بس كده؟ انت تؤمر. خليك هنا وانا هرجع اجيب لك فلوس واجيلك. هيرجع يجيب لي فلوس ازاي بس؟ هو معقولة فهد هيبقى عارف مكان فلوس؟ ما قداميش غير ان انا استناه وخلاص. أنا بنت حلوة واسمي لوسي، في الفصل شاطرة وبحفظ دروسي. انت يا بنت، انتوا بتشيلوا الفلوس فين؟ يا ماما فهد أنا خايفة. ايه ده؟ كانوا عاملين لي فخ عشان يوقعوني؟ هي البت دي ماتت ولا ايه؟ انا مالي. آه. هطلع اشوف كده الفلوس بيشيلوها فوق ولا بيشيلوها فين. البيوت بتاعت البني ادمين دي معقدة قوي. ايه ده؟ كل ده؟ جوهرة هناك اهي. ها، يلا مش خسارة في الانسان. خد، جبتلك الجوهرة دي. بس انت جبتها منين؟ مالكش دعوة، المهم اننا كده وفيت بديني. يلا سلام. يا ترى الجوهرة دي هعرف ابيعها؟ كده بقى ما قداميش غير صاحبي الانسان اللي انا انقذته المرة اللي فاتت. هروح له على المدينة بتاعته وقابله، يمكن هو اللي يعرف يبيعها لي. يا صديقي، يا صديقي يا اللي انقذتك قبل كده. ايه الغباء ده؟ ازاي ما سألتوش عن اسمه؟ لازم اول حاجة نعملها لما نيجي نتعرف على حد نسأل عن اسمه. يلا. اهلا، ازيك؟ وحشني يا جدع. انا مش مصدق نفسي، انا سعيد اني شفتك قوي. انا كمان سعيد اني شفتك. انا كنت محتاجك تساعدني في حاجة. امرني، اساعدك ازاي؟ الفهد كنت طلبت منه ان هو يساعدني يديني فلوس او اي حاجة. لقيته جاب لي جوهرة بس انا مش هعرف ابيعها. انا محتاج ان انا ابيع الجوهرة ديت عشان لما ابيعها بفلوسها هقدر ابدأ بيه مشروع ولا حاجة. يعني انا حالتي دلوقتي تعبانة خالص. بس كده؟ وريهاني الجوهرة دي. انت لازم تتغدى معانا. انت شايف بقى مش هينفع، انت بخيل بقى ولا ايه؟ لا كتر خيرك، انا بس محتاج اشوف لو هتعرف تبيع لي الجوهرة ولا حاجة عشان الحق امشي. لا مفيش مشان، انت هتبات عندي كمان. انا ظبطت لك الخيمة دي عشان تبات فيها براحتك، ما تحسش ان انت بتكتف. اديني بس ساعة كده اروح المدينة ابيع لك الجوهرة واجيب لك فلوسها واجي. يلا سلام. طيب اوي صاحبي ده، كتر خيره، كتر خيره انه بيساعدني. اساعدك؟ اساعدك ايه بس؟ دي الجوهرة دي بتاعت الملك، ده مش بعيد لما يعرف ان انت اللي قتلت بنته يقتلك انت كمان. انا هروح اوريلهم الجوهرة واعرفهم مكانك.